السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. أهلا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بلقاء اليوم راح نقدم لكم كيفية تصميم عروض تقديمية احترافية للأعمال، بحيث أنه أنا من خلال مخيلتي باستثمار الأشكال الموجودة ضمن البرنامج نطلع محتوى جدا احترافي، وما راح نستخدم غير لون واحد فقط لا غير. فتكرما قبل ما نبدأ بلقائنا لهذا اليوم، ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا حتى نبدأ بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم يا أحباب مرة تانية. ومثل ما أننا شايفين نحن الآن في برنامج مايكروسوفت باوربوينت وبواجهة اللغة العربية. بداية رح نختار لون للخلفية نبدأ بالتصميم عليه، فلذلك رح ننقر بمفتاح الماوس الأيمن ضمن الشريحة ونتوجه إلى تنسيق الخلفية، ومن اختيار خيار تعبئة خالصة رح ننقر على اللون ونبدأ باختيار أي لون. إذا اللون اللي أنت محتاجه مش متوفر ضمن هذه العائلة بتتوجه إلى خيار ألوان إضافية، وإذا أيضا ما لقيت اللون اللي أنت محتاجه ضمن الألوان القياسية بنتوجه إلى مخصص وبنضبط بنسب معينة الأرقام اللي نحن محتاجينها لحتى يولدنا اللون اللي نحن محتاجينه. وطبعا مثل ما تكلمت سابقا عندي أكثر من 16 مليون احتمال اللوني أحصل فيه على أي لون أنا بدي إياه. من خلال لقائنا اليوم رح نختار هذا اللون اللي أنا سبق واستخدمته بالشريحة السابقة، وإذا حبينا نتوجه إلى ألوان إضافية ومنزيد شوي بالكثافة اللونية عشان الأشكال اللي رح نرسمها تعطي بعض الإضاءة. ننقر على المفتاح الموافق. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن الأشكال رح نختار الشكل المستطيل ذو الزوايا المستديرة. اضغط مفتاح شيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل بزوايا مستديرة لكن متناسب ما بين الطول والعرض. رح نقلل من هذا المقبض انحناء أو التفافات الزوايا لأحصل على الشكل يلي أنا محتاجه. نتوجه إلى إدراج مرة تانية ومن أشكال وبنختار نفس الشكل. اضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم شكل لكن أصغر من الشكل السابق نوعا ما. بتوجه إلى قائمة تنسيق الشكل، ومن الاستدارة بنختار خيارات استدارة إضافية، ومن الاستدارة بنجعل الزاوية بمقدار 45 درجة. بنقر وبسحب هذا الشكل وبوضعه على الشكل الرئيسي يكون معي بالمنتصف. اضغط مفتاح الشيفت ومننزل الأسفل شوي يعني يكون معنا وليكن بهذا التطابق أو بهذا الشكل. أحدد مع مفتاح الشيفت الشكلين. بتوجه إلى قائمة تنسيق الشكل ومن دمج الأشكال بنختار اتحاد. للملاحظة يلي عنده أمر دمج الأشكال مش مفعل أو مش موجود بإصدار مايكروسوفت باوربوينت 2010، رح أترك لحضراتكم بصندوق الوصف رابط لفيديو بيعلمك وبشرح لك من خلاله كيفية إضافة وتفعيل هذه الأوامر. على العموم نتوجه إلى قائمة التنسيق وإلى التعبئة بجعل الشكل بدون تعبئة، وإلى خط الرسم بجعله خط متصل وبنختار اللون اللي محتاجين نصمم عليه، وليكن عندي هذا اللون لكن رح أتوجه إلى ألوان إضافية وبنعمل تقليل بالكثافة اللونية عشان اللون يضح معنا بشكل أكتر ويلمع معنا على التصميم بشكل أكتر. بتوجه إلى العرض وبختار نمط للعرض وليكن عندي بمقدار 2 نقطة، وبرجع بنقر على الشكل بحدده وبتوجه إلى تنسيق الشكل، وعندي من تحرير الشكل الأمر المسمى تحرير النقاط. رح نفعله، رح نشوف المقابض تغيرت معنا إلى هذا الشكل. بجي إلى هذه النقطة أنقر عليها باليمين وبختار فتح المسار بحيث المسار يكون عندي مفتوح. النقطة اللي ظهرت عندي بالخارج أنقر عليها باليمين ونختار حذف النقطة، والنقطة الزائدة عندي بهذا المكان أيضا أنقر عليها باليمين وبنختار حذف نقطة. بنقر بأي مكان لحتى أقفل التحديد وبيكون حصلنا على الشكل التالي. رح أرجع أحدد عليه مرة تانية وبتوجه إلى الخط، وفي عندي شيء اسمه هون نوع الرأس. بجي بختار يكون عندي دائري. هذا الأمر بيميز البدايات والنهايات تكون عندي بشكل دائري. أتوجه إلى قائمة الإدراج ومن أشكال بنختار قطعة مستقيمة. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم قطعة مستقيمة تكون معي بهذا القدر بالضبط.
بتوجه إلى اختيار اللون وبختار نفس اللون اللي اخترناه للشكل السابق، وبتوجه إلى التنسيق وإلى خط الرسم، وبنختار العرض بمقدار 2 نقطة أيضا، وبجي بختار نوع الرأس يكون عندي أيضا دائري مثل ما أنا شايفين. خلنا نوسع شوي مع مفتاح الكنترول حتى نشوف شكل النهاية كيف صار معنا بهذه الجمالية يا أحباب. راح اضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى اقرب الاشكال على بعضها البعض وتكون معي بهذه الجمال. راح نحدد الشكل المستقيم وبختار كنترول زائد دي اي عمل تكرار. اضغط مفتاح الشيفت ومنقلل شوي من طول هذه القطعة المستقيمة وخلني اسحبها وليكن معي الى هذا المكان. بضغط كنترول وبنقر مع السحب للاعلى لحتى ارسم قطعة ثانية بسحبها تكون معي وليكن بهذا الموضع بالضبط. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج ومن أشكال رح نختار الشكل البيضاوي. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم دائرة تكون مساحتها جدا صغيرة. بلغي من إطار الشكل الإطار أو اللون وبختار بدون إطار، والتعبئة بختار تكون عندي بنفس اللون المستخدم وبنقر مع السحب لحتى أضع الدائرة تكون معي بهذا الشكل بالضبط. موضوع ارتفاع وعرض الدائرة أو موضوع نصف قطر الدائرة، لكن المتعارف بالرسوميات عندي عرض وارتفاع. رح نقلل شوي ونجعلها 0.04 وعندي أيضا هون 0.04 بحيث تكون نوعا ما قريبة إلى عرض القطعة المستقيمة. بنقر مع السحب وبرجع بضبط موضع الأشكال ليكونوا بهذه الجمالية يا أحباب بالضبط. بنقر مع السحب لحتى أحدد الأشكال الثلاثة وبنقر بمفتاح الماوس الأيمن ومن تجميع بنختار تجميع. نضغط كنترول مع سكرول الماوس لحتى نصغر العرض بحيث تكون الشريحة كلها واضحة معنا. بضغط على مفتاح الكنترول وبنقر مع السحب لحتى أعمل تكرار للجروب للقطع المستقيمة البسيطة مع الشكل الدائري اللي قمنا برسمه. بضع وليكن عندي شكل بهذا المكان، برجع بضغط كنترول وبنقر مع السحب لحتى أعمل تكرار ويكون معنا رسمتنا بالمكان المقابل بالضبط بهذا المكان. بتوجه إلى قائمة إدراج ومن أشكال بجي بختار الشكل الدائري المجوف مثل ما أنا شايفين. بضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم شكل دائري مجوف. رح أنقر على هذه النقطة أو هذا المقبض وأوسع شوي لحتى نعمل نحن الإطار يكون معي بسماكة معينة. لهذا الرسم بجي بختار له بدون إطار شكل، أما التعبئة رح نختارها تعبئة متدرجة. رح أزيل علامتين لونيات بهذا الشكل. بجعل اللون الأول يكون عندي من اللون المختار اللي نحن سبق واخترناه، واللون الثاني بختاره من لون الخلفية بالضبط. إذا كان احتكم عليك عدم مقدرتك على تحديد لون الخلفية بنعتمد على قطارة الألوان أو أداة اختيار اللون وبنقر على أي مكان بالخلفية لتحديد اللون مثل ما أنا شايفين بالضبط. بسحبها إلى مكان معين، وإذا حبيت أعمل التفاف للزاوية وليكن بهذا الشكل وبجي بختار شفافية بنسبة 100% للون الآخر يلي أخذناه، هو هذا اللون الآخر عشان نحصل على موضوع الشفافية. ممكن أسحب الشكل إلى هذا المكان، بضغط كنترول مع شيفت ومنقلل من مساحته شوي، خلي يكون معي مثلا بهذا الشكل. اسحبه للأعلى يكون على هذه الزاوية. بضغط على كنترول وبنقر مع السحب لحتى أعمل تكرار للشكل مرة تانية. ممكن أنا أزيد شوي الكثافة بهذا المكان لحتى يبان معي أكتر، أو أني أنا أقرب هذا اللون حتى يعطيني يعني زيادة حدية باللون أكتر وقربهم هيك على بعض، يعني منطقة فيها اللون كثيف ومنطقة فيها اللون باهت يعني شبه شفاف إن صح التعبير. وإذا حبيت أغير موضع التدرج يكفي النقر على مفتاح الالتفاف وبنعمل استدارة للشكل حتى نضبط الموضع للتدرجات بالطريقة يلي بتناسبنا. بضغط على مفتاح الكنترول أيضا وبنقر مع السحب، نفس المبدأ بضعه بمكان معين، أضغط على كنترول مع الشيفت وبعطيه بعض المساحة الإضافية وبجي إلى سهم الاستدارة وبجعلها تكون معي وليكن بهذا الشكل. وإذا حبيت أنا أرجع وأخفف من حدية الألوان المستخدمة الموضوع بإمكانك تختاره وتعدل عليه من القائمة الخاصة بضبط التدرجات اللونية على هذا الشريط. برجع بختار دبليكيت أو نسخة تانية من هذا الشكل لكن بجعله بلون موحد، فبنختار تعبئة خالصة وبنختار يكون عندي بنفس لون الرسم يلي نحن استخدمناه. بضغط كنترول مع الشيفت ومنقلل المساحة لتكون عندي دائرة بسيطة جدا وليكن بهذا الحجم. وإذا حبيت أصغرها أكثر من هيك بنتوجه إلى قائمة تنسيق الشكل ومن الحجم وبختار وليكن 0.1 وأيضا 0.1. بضغط مفتاح الكنترول مع السكرول حتى نكبر رسمتنا ونشوف الموضوع بشكل أجمل. ممكن أضع شكل بهذا المكان، أضغط كنترول مع الشيفت
وبضع شكل وليكن بهذا المكان. بضغط كنترول مرة ثانية وبعمل تكرار لحتى نسحب الشكل وليكن على سبيل المثال إلى هذا الموضع. نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن الأشكال بنختار الشكل البيضاوي. بضغط على مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم شكل بيضاوي بمساحة معينة. بختار لهذا الشكل يكون عندي إياه بدون إطار. أما التعبئة بجي بختارها تعبئة متدرجة بنفس المبدأ تماما يلي اخترناه للدائرة المجوفة، لكن عندي الدائرة الآن هي ممتلئة بلون معين. بجي بشتغل نفس المبدأ بما يتناسب مع الكثافات اللونية اللي أنا ماخذها، وليكن عندي إياها بهذا التدرج. بسحبها إلى موضع وليكن عندي إياها بهذا المكان، أنقر عليها باليمين وبختار نقل إلى الخلفية بحيث تكون هي خلف الأشكال. نتوجه إلى إدراج وبنختار من أشكال أيضا شكل بيضاوي مرة تانية، وبنقر مع السحب لأرسم شكل بيضاوي بمساحة معينة وحجم معين. بختار له أيضا يكون عندي إياه بدون إطار، والتعبئة تكون عندي تعبئة متدرجة، لكن النوع بجي بختاره من شكل المسار بحيث يكون في عندي اللون الافتراضي هو بالمركز، واللون الآخر اللي هو من اللون الخلفية يكون عندي من الخارج، وبجعله شفاف بنسبة 100%. اللون الداخلي إذا حبيت أنا أجعله شفاف لحتى تقل شوي من حدية اللون، فالموضوع جميل جدا. ربما إذا حبيت تزيد في مساحته شوي فالأمر جميل. مثل ما أنا شايفين رسمتنا الآن معبرة على موضوع الظل. بنتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال بختار مربع نص وبنقر مع السحب لحتى أنا أرسم مربع نص في مساحة معينة. بختار جهة الكتابة تكون عنديها من اليسار إذا رح أشتغل على اللغة الإنجليزية، وبختار لون الخط أو لون النص يكون بنفس اللون المستخدم أساسا بلوحة الرسم. بجي بختار عنوان وليكن عندي تايتل، عنوان افتراضي، وليكن عندي التايتل هير هو عبارة عن عنوان افتراضي. بسحبه إلى هذا المكان. إذا حبيت أكبر حجم الخط إلى 20، إذا حبيت تعمل بولد كونه هو عنوان، فهذه التنسيقات بتعود لحضرتك. بتوجه إلى قائمة الإدراج مرة ثانية وبنختار مربع نص آخر، بوسعه شوي وبختار يكون عندي أيضا من اليسار، وبنختار لون للنص، وبجي بكتب معادلتي الشهيرة هي تساوي اللوريم. بفتح القوس بكتب 1 يعني أنا محتاج فقرة واحدة، وأضغط على مفتاح الإنتر لحتى البرنامج يقوم بتوليد نص افتراضي ممكن أطبق عليه مثالي اليوم. بضيق شوي بالمساحة للنص وبسحبه إلى الموضع اللي أنا محتاج أعرض فيه النص، وليكن عندي إياه بهذا الشكل يا أحباب، وليكن عندي بهذا الشكل. بجي إلى هذه الدائرة وبعكس الالتفاف عشان ما يأذي النص يعني إلى حد ما. نتوجه إلى برنامج البيشن يلي سبق واستخدمناه لكيفية الوصول إلى أيقونات ممكن تساعدني بتطوير أعمالي الفنية والرسومية الجميلة في برنامج باوربوينت. يلي ما سبق وحضر معي كيفية تنصيب واستخدام هذا البرنامج رح أترك لحضراتكم رابط الفيديو ورابط الشرح كامل أيضا والتحميل بوصف هذا الفيديو تستفادوا منه إن شاء الله. بداية رح نقوم بتحديد اللون اللي رح نشتغل عليه، فخلني أحدد لكم القطعة المستقيمة، وعندي هذا هو اللون المستخدم. بتوجه إلى ألوان إضافية وبجي بحصل على كود اللون، بجي بختار كنترول+C وبرجع إلى برنامج البيشن، بنقر على دائرة الألوان وبجي إلى المكان اللي بوضع فيه كود اللون وبعمل عملية اللصق، وبختار مفتاح الإنتر عشان يعطيني إيش الألوان اللي أنا محتاج أو اللي أنا كنت برسم فيها أيضا من خلال برنامج الباوربوينت. ببحث عن 3 أيقونات أو 4 أيقونات رح استخدمهم، وليكن عندي على سبيل المثال هذه الأيقونة بسحبها، عندي أيضا هذه الأيقونة، وعندي أيضا هذه الأيقونة، وبقوم بتصغير البرنامج. هذول الأيقونتين رح أتركهم على طرف إلى حين احتياجهم وحين استخدامهم. بجي بختار هذه الأيقونة وبجعلها عندي بهذا المكان وبختار حجم مناسب لها. نقوم الآن برسم أو بتحديد مستطيل يقوم بضم كل العناصر يلي شكلنا من خلال هذا الرسم. أضغط على مفتاحي كنترول+G لحتى أعمل تجميع. بسحب رسمتي إلى موضع معين، بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أعمل تكرار، وبضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أيضا أعمل تكرار. بيجي على الأيقونة الأولى أنقر باليمين وبختار نسخ. باجي إلى الأيقونة الموجودة بهذا المكان أنقر عليها باليمين
وبجي إلى تغيير الصورة وأختار من الحافظة لحتى يتم استبدال الأيقونة الموجودة بالأيقونة الجديدة مع الاحتفاظ بالأبعاد والمكان. بجي الأيقونة الجديدة كمان بنقر عليها باليمين وبختار نسخ، وبتوجه إلى الأيقونة الأخيرة بنقر باليمين وبتوجه إلى تغيير الصورة ونختار من الحافظة، ومن ثم أحدد الأيقونتين وأقوم بحذفهم ما بقيت أنا محتاجهم. إذا حبيت يكون في عندي عنوان أنا رح أقوم بنسخ العنوان اللي سبق واشتغلنا عليه وأضعه بالكنترول سي وكنترول في يا أحباب. ممكن تضبط المحاذاة من خلال تنسيق الشكل، ومن المحاذاة إلى الوسط، وانتهت السيرة معنا. بقي معنا موضوع الانيميشن. إذا حبينا نعمل بعض الحركات بجي بحث على الشكل الأول وبنتقل إلى قائمة الحركات ونختار تحريك إلى الداخل وليكن بهذا الشكل. من خيارات التأثير بجعل التأثير يكون عندي من الأعلى، وبضبط السرعة بما يتناسب حسب المدة اللي بدي إياها لاستغراق عملية الحركة وليكن بمقدار يعني 1.5 ثانية، وبجعل بدء التأثير يكون عندي عند النقر بالماوس. بجي بفعل جزء الحركة لحتى نبدأ بعملية تخصيص للحركة. أنقر باليمين وبجي بختار خيارات التأثير. في عندي شيء اسمه هون وثب إلى النهاية، بجعله وليكن إلى المنتصف لحتى عند انتهاء الحركة يعطيني عملية ارتداد، فهو طابع تأثيري جميل لا بأس به. أنقر على موافق ورح نشوف الحركة أصبحت بهذه الجمالية. بجي بحدد على الشكل وبتوجه إلى ناسخ الحركة وبنقر عليها مرتين بالماوس دبل كليك لحتى تعلق بالماوس. أطبقها على الشكل الثاني ومن ثم الشكل الثالث. أنقر على مفتاح سكيب أو برجع بلغي التفعيل بالنقل لمرة واحدة على أداة أو أمر ناسخ الحركة، وببدأ بتشغيل العرض التقديمي. لما أضغط على أي مفتاح لاستدعاء الأشكال رح نشوف الشكل يظهر لي بطريقة جدا جميلة ورائعة واحترافية. كان معكم أحمد صالح بلقائنا لهذا اليوم. إذا عجبكم هذا المحتوى أتمنى منكم التفاعل لتقديم المزيد. أترككم برعاية الله وألقاكم على خير، ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.